السلام عليكم حبايبي الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير والسلامة. اليوم سويت عجين مال كليجة، وسويت هذا هم تمر والسمسم بيه، وقلت ايدي فارغة شو اسوي؟ ليل يمنه وانا كنت صايمة، الحمد الشكر على كل حال. ورا الصيام كملت خلصت، هسه قاعدة اسوي هذا العجينة قاعدة، لان صارت يومين عندي خلل يوتيوب. شفت الرسالة ماله يقول خلل عندك هاي يومين بالبرنامج 404. هذا اي تعليق اروح ازوره، سبحان الله يومين تعبت واعيده واروح كل واحد اللي جاي علي، ورحت وازورهم، وحتى صديقاتي ما جايين انا رايحة شفتهم واكتب يختفي سبحان الله. اي والله العظيم. وانا قلت خلي اسوي صايمه وكملت، هسه صليت صلاة المغرب اكلت خلصت الحمد الشكر. وهسه قد شوية بعد وقت ما صايرة الساعة 8، ليل طويلة بعد، دخلنا الشتاء، بداية الشتاء، شتاء خير عليكم علينا من رب العالمين، عليه افضل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصيامنا مقبول ان شاء الله، ربي يشفينا ويشفي مرضاكم، ربي يرزقنا ويفرح قلوبنا قلوبكم، ويبعدنا ويبعدكم بلايات الدنيا، اللهم امين يا رب العالمين.